الدراجة اللي حاضره معنا اليوم غادي يكون اول واحد في المغرب اللي غادي يعمل عليها شرح مفصل ومبسط، وهي حاضره معنا مباشره. ولكن بلاتي، علاش كنعمل هادشي هذا كامل؟ باش نقارنوا مواصفات ومعلومات اللي كديهم الشركة بهاد الدراجة النارية في الارض الواقع، باش تقدر تشريه وانت مرتاح. الاسم الكامل ديال هاد التحفة الفنية هو Voge DS 800 X Rally. الخزان اللي فيها كيهز 24 لتر، وال consommation ديالها moyenne 5.2، اي قادرة تمشي بك مسافة ديال 460 كيلومتر. وهذه احسن حاجة اللي تقدر تكون في الموتور، واللي غادي يفهمني هما الناس اللي كيضربوا الطريق طويلة والطراجيات طوال. كتجينا بثلاثة ديال الالوان: اللون الاولاني اللي هو ابيض والزرق، اللون الثاني اللي هو الصفر اللي حضر معنا اليوم، اللون الثالث اللي هو كحل. ما شاء الله، وصلت 200 كيلومتر في الساعه. صراحة الله انا صدمتني. باش تزيد تعرف اكثر على الدراجة الناريه، ما عليك الا تدخل الفيديو اللي عندي في القناة ديالي على اليوتيوب اللي فيه جميع المعلومات على الدراجة الناريه، وما تنساش تعمل subscribe للقناة ديالي باش دائما يوصلك الجديد. كان معكم River Rider number 1. كيف العادة ديما استفاده. صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تشاو.